فتحت الجلسة. القضية رقم 1. القضية جاهزة يا فندم، والجلسة مخصصة لمرافعة الدفاع. قصدك لاستكمال مرافعة الدفاع يا أستاذ؟ فعلا يا فندم. اتفضل اترافع يا أستاذ. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، قلنا في الجزء الأول من المرافعة وقبل رفع الجلسة السابقة إن الظروف التي ترتبط بالجريمة والملابسات التي تحيط بها أمران لا ينفصلان عن طبيعة الجريمة ودوافع ارتكابها، بل ولعلهما يصبحان في حكم المتهم الأول كما هو الحال في وقائع هذه القضية المنظورة أمام حضراتكم. سيد الرئيس، وإذا كنا قد تحدثنا في الجزء الأول من المرافعة عن القصد الجنائي وبينا عدم توافره أو تحققه، فإننا سنحاول اليوم التأكيد على انعدامه من خلال استعراضنا لوقائع القضية ومنذ بداية هذه المأساة الإنسانية التي كان المتهم الماثل الآن أمامكم هو الضحية فيها قبل أن يكون هو المجرم أو الجاني الذي يطالب الادعاء بتوقيع أقصى العقوبة عليه. وها هي ذي الوقائع وتلك هي بدايتها. بقول لك اللي ما معهوش ما يلزموش يا نظمي. الصحوبية والصداقة يا فتوح ما لهمش خاطر عندك. ايوه، بس برضو المثل بيقول عض قلبي ولا تعض رغيفي. ده انت ياما اخدت مني يا فتوح. الله، واللي كنت بتدفعه كنت بتاخد بيه مزاجك وكيفك 24 قرار. خلاص اديني الحقنة وبكرة اجيب لك حقها وفوقها بوسة. ما شوف، معاك تدفع تاخدها، ما معاكش تقول باي باي ويلا بالسلامة شاطر. الفلوس اللي معايا بتاع الدواء بنتي اللي لازم اشتريه النهارده. مش مشكلة يا صاحبي، ما اقدرش ارجع البيت من غير الدواء ده. البنت تعبانة قوي يا فتوح. برضه مش مشكلتي، وتفضل بقى، انا مش ناقص وجع دماغ، بقول لك اتفضل مش ناقصك. طب بص، خد ادي الفلوس اللي معايا، خد. فين الحقنة؟ سلام، ما كمل اول. وريني دراعك، ما تشمر كومك ده. حاضر. كده يا فتوح، كده كويس. المهم تكون انت اللي كويس يا سنظمي، المهم مزاجك وكيفك ابو النظم. يعني ايه الكلام ده يا نظمي؟ فهمني، عايز تقول ايه؟ عايز تفهمني ايه؟ اتكلم يا نظمي. نعم، عايز تقول ايه؟ الاجزخانة اللي بجيب منها الدواء ما كانتش فاتحة يا فريدة. يا سلام، وهو ما فيش غير الاجزخانة دي يا نظمي ولا ما فيش غيرها؟ الاجزخانات التانية ما عندهمش الدواء. انت اللي ما عندكش دم ولا احساس باي مسؤولية يا فريدة. البنت تعبانة وضروري تاخد الدواء، وانت عارف كده كويس، يبقى المفروض ما ترجعش البيت الا ومعاك الدواء. خلاص بكرة ان شاء الله هقلب الدنيا عليه واجيبه. لا، بكرة ده ايه يا فالح؟ انا هنزل بنفسي دلوقتي واروح اشتريه. هات الفلوس اللي معاك. الفلوس؟ قصدك الفلوس اللي اخدتها مني تشتري بيها انا وبنتك. ما اصل يا فريدة. اصل ايه وفصل ايه؟ الفلوس الظاهر انها ضاعت مني. لا، الفلوس ما ضاعتش، الفلوس اندفعت في الزفت، في السم الهاري اللي بتاخده. الفلوس اللي هتجيب بيها دوا بنتك اخدت بيها الحقن الهباب اللي هتقتلك وتقتلني وتقتل بنتنا قبل مننا. بكرة ان شاء الله الدواء هيكون موجود. لا، انا هنزل دلوقتي وافوت على اخويا رأفت واستلف منه حق الدواء. البنت التعبانه مش هتستنى لحد بكره. يا فريدة انت هتنزلي الساعة دي برضه يا فريدة؟ الدنيا ليل والوقت متأخر. اوعى كده يا فريدة. اسمعيني. لا، الحال ده ما يتسكتش عليه ابدا. وانا كنت هعمل ايه يا رأفت يا اخوي؟ ولا هعمل ايه بس؟ تعملي ايه؟ تعملي اللي لازم يتعمل يا فريدة، واللي كان لازم يتعمل من زمان. جوزك نظمي ده لا ينفع يكون زوج ولا ينفع يكون اب. هو اللي اسمه فتوح ده هو السبب في كل اللي بيجرى لنظمي.
هو اللي علمه وجر رجله وغرقه في اللي هو فيه دلوقتي. ونظمي جوزك اهبل عبيط عيل صغير مجنون والله طل، ما عندوش عقل، ما عندوش تمييز، علشان يضحك عليه او يتلعب بيه ويقبل يكون لعبة في ايد اللي اسمه فتوح ده، وللدرجة اللي تخليه يحرم بنته الوحيدة من دواها وعلاجها علشان مزاجه الخايب وعشان السم اللي بيتعطاه. المهم دلوقتي يا رأفت انا عايزة اجيب الدواء المنال. لا يا فريدة، لا يعني ايه يا رأفت؟ انت تروحي تجيب البنت وتيجي تقعدي هنا عند اخوكي. لا انت ولا البنت ليكم قعاد مع واحد زي نظمي ده. الكلام ده نتكلم فيه بعدين يا رأفت، لكن دلوقتي لا. الفلوس اللي انت عايزاها اهي يا فريدة، بس انا مش مطمن عليكي ولا على بنتك مع واحد زي جوزك ممكن يبيعك ويبيع بنته عشان شمة ولا حقنة. سيبني المرة دي الحق يجيب الدواء وادي المنال وبعدين دي بقى انا اللي هقولها لك يا فريدة. ويفاجأ نظمي بصديقه القديم وتاجر السموم فتوح الشيوي يطلب منه أن يعمل معه في ترويج سمومه وتوزيعها في مقابل أجر كبير يوفر له ما يحتاجه البيت وما يحتاجه الكيف والمزاج. ولا يكتفي فتوح الشيوي بهذا العرض، بل ويذهب بنفسه إلى بيت نظمي ليؤكد العرض متظاهرا بالاطمئنان على ابنته المريضة. لكنه يا سيد الرئيس لا يحترم الصداقة ولا يحترم حرمة بيت الصديق، ويبدأ في مغازلة الزوجة الطاهرة، بل ويراودها عن نفسها فتصده بقوة وتطرده من بيتها، فيعاقب زوجها المدمن الخاضع لسيطرة المخدر ويمنع عنه ما يحتاجه منه، بل ويحاول الوقيعة بينه وزوجته فريدة. وانت تطرديه من بيتي ليه؟ ها؟ عشان ايه؟ عشان انسان سافل حقير، لا بيحترمك ولا بيحترم بيتك يا نظمي، عشان انسان رخيص ملوش صاحب ولا له امان. لكن ما ينطردش من بيتي بالشكل ده يا فريدة. احترامك لصاحبي هو احترامك ليا انا، هو احترامك لجوزك يا هانم. الصاحب اللي من نوع فتوح ده مش صاحب، ده شيطان. ولو قلت لك انه حاول وبسفالة انه يغازلني. لا انت اتجنيتي بقى. فتوح لا يمكن يعمل كده او يفكر في كده. انت اللي ما بقتش بتصحى ولا بتفوق ولا بتحس او بتفهم او تشوف. فريدة انت بتغلطي فيا يا فريدة، لانك بتغلط في حق نفسك وحق بيتك وحق مراتك. انت هتسكتي خالص ولا هتضطريني بقى امد ايدي عليكي؟ ايه عايز تضربني يا نظمي؟ هضربك واقتلك واعلمك الادب. يبقى هسيب لك البيت وهاخد بنتي وامشي واروح لاخويا. لا ده مش قبل ما تنضربي وتتكسر رقبتك. تعالي هنا. ايه يا تعالي هنا. بقول لك خلاص القضية اترفعت والطلاق هيكون وهيحصل ان شاء الله. المحاكم حبالها طويلة يا رأفت يا اخويا. هو اللي عملوا فيكي شوية يا سي نظمي يا فريدة سكان العمارة كلهم شهدوا عليه وعلى قلة أدبه وطولة لسانه، والتقارير الطبية بتؤكد اعتداءه عليكي بالضرب اللي سبب لك الكسور دي كلها، وده غير ثبوت انه بيتعاطى مخدرات وقرف أثر على اتزانه وعقله وتصرفاته المجنونة. أنا مش خايفة غير على منال بنتي يا رأفت. البنت لازم تعمل العملية. هتعمل العملية بإذن الله وهتخف وهتبقى عال العال. وأبوها البنت بتسأل عليه يا رأفت. أبوها اللي حرمها من الدواء علشان مزاجه وكيفه ده لا يستاهل يكون أب ولا يكون بني آدم. ويتم الطلاق ويصبح نظمي بلا زوجة بلا بيت بلا أسرة، وتضطرب حياته تماما وترتبك كل أموره ويفقد كل قدرة على العطاء أو بذل الجهد، فيهمل عمله بل وينقطع عن الانتظام والاستمرار فيه، وتصبح حياته ما بين أمرين، إما في البحث عن المخدر وإما تحت سيطرة سريانه في دمائه وعروقه. ولم يتوقف الأمر عند هذا الحد يا سيادة الرئيس، بل لقد تضاعف الألم واستحكم الضياع والفقد حين صدر القرار بفصله من العمل، فلا زوجة ولا بيت ولا أسرة ولا مورد رزق ولا عمل.
بل لم يعد أيضا يستطيع لعجزه ومرضه ويأسه أن يروج سموم صديقه تاجر المخدرات فتوح الشيوي. وكان ما كان من أمره يا سيادة الرئيس ويا حضرات المستشارين. بقول لك ايه، انت لحد كده وكفايه عليك بقى يا صاحبي. يعني ايه يا فتوح؟ يعني لا مؤاخذه تروح في البعيد قوي وتقفل، تغمض عينيك يعني وتغطي نفسك وتنام وما تقومش. برضو يعني ايه؟ مش فاهم. يعني ترحب، تغور، تفلسع يعني، وبالمفيد قوي بقى تموت وترتاح وتريح. اخصى عليك يا فتوح، كل ده عشان حباية ولا حقنة او حتى شمة بالعظم يا فتوح؟ بقول لك يا نظمي. ايوه. طليقتك لا مؤاخذة فين دلوقتي؟ ما اعرفش، لكن اكيد قاعدة هي والبت عند اخوها رأفت. تلاقيها قرفانة منك ومن ايامك ومن سيرتك خالص. ربنا يسامحها بقى هي واخوها. بصراحة كده هي كانت خسارة فيك يعني. نصيبها بقى، اللي زيها عايزة اللي يقدرها ويعرف قيمتها. فتوح. نعم. مش عايزني اشمر كمي؟ لا، عايزك تديني عرض كتافك وترمي روحك بعيد وما تورينيش وشك. طب حقنة، ووعدك تبقى اخر حقنة. اللي هو ساكن فين؟ مين؟ اخوها. اخو مين يا فتوح؟ اخو طليقتك يا جدع. مش واخد بالي قوي من عنوانه. ما لو قلت لي عليه هقول لك شمر كمك يا نظم. طب احلف. يا سلام، بس كده احلف لك يا ابو النظم يا أبا. ويتقابل نظمي مصادفة مع أحد زبائن فتوح الشيوي، وهو أيضا من بين رفقاء السوء عشاق الوهم ومدمن السموم القاتلة المدمرة. كلاهما أيها السادة شبح إنسان وأطلال حياة. ويسمع نظمي من صاحبه إبراهيم جودة ما يزلزل كيانه المتداعي. يسمع منه كلمات كانت كأنها صفعات ولطمات أيقظت فيه بعض الغفلة وأفاقت منه بعض الذي قد غيبه الوهم والخدر. وسوف أسمع عدالة المحكمة بعض الذي سمعه نظمي عبد الكريم بدار من صاحبه إبراهيم جودة. انت لسه بتسأل عليه يا نظمي؟ اهو سؤاله السلام يا عم ابراهيم. بعد كل اللي عمله ده ما يستاهلش غير لا مؤاخذة اللي في الله. ليه؟ هو فتوح عمل معاك ايه يا عم ابراهيم؟ عمل معايا انا؟ امال مع مين؟ تبقى ما تعرفش بقى. اعرف ايه بس يا عم؟ محدش قال لك؟ قال لي ايه يا جدع انت؟ هو انت مش طلقت مراتك؟ انا ما طلقتهاش، المحكمة هي اللي طلقتها. ما تفرقش، اهو طلاق وخلاص. انت عايز تقول ايه؟ فتوح يا سيدي. ماله فتوح؟ اتقدم له. اتقدم لمين؟ اتقدم لطليقتك ام بيتك. ليه؟ هو اللي ليه؟ اتقدم يتجوزها. يتجوزها؟ يتجوز مين؟ ما تفوق وتصحى للكلام يا نظمي. بقول لك فتوح اللي بتسأل عليه اتقدم لطليقتك يطلبها للجواز. ايه؟ الجواز؟ ايوه. يعني يخرب بيتي ويحطمني ويحطم حياتي ويتسبب في طلاقها مني، وفي الاخر يتقدم لها عشان يتجوزها. طول عمره ندله قليل الاصل. لكن قول لي يا ابراهيم، فريدة قالت له ايه؟ اوعى تقول لي وافقت. كل اللي اعرفه ان فتوح اتقدم لها، لكن ايه اللي حصل بعد كده لا مؤاخذة ما اعرفش. يبقى لازم اعرف انا، عن اذنك. يلا لا تايم. رايح فين يا نظمي؟ رايح اعرف. طب استنى. رايح اعرف اللي لازم وضروري اعرفه. استنى طيب اجي معاك. لا ما ينفعش.
ويندفع نظمي متجها إلى منزل شقيق الزوجة، حيث تقيم زوجته أو مطلقته وابنتها ليعرف حقيقة الموقف، وهل تمت الموافقة على زواج فتوح الشوي من مطلقته فريدة أم لا. ويصل إلى منزل شقيق الزوجة أو المطلقة لتفاجئه صرخات مطلقته وأم ابنته، ويتلقى منها كلمات كطلقات الرصاص. ابعد عني، ابعدوه، مش عايزة أشوفه، ابعدوه. ايه في ايه يا فريدة؟ جيتني فريدة، ابعدوا عني، فريدة، ابعدوه. انا قتلك يا فريدة. أيوة زي ما قتلتها. قتلت مين؟ بنتك منال، بنتك ماتت. بنتي ماتت وانت السبب، انت اللي موتها، انت اللي قتلتها. سابت لك الدنيا اللي انت عايش فيها لمزاجك ولكيفك وحالك وادمانك وانانيتك وغفلك. بنتي ماتت. انا مجرم، انا حقير، انا جبان. انت اللي قتلتها وحرمتني منها. ابعد عني، ابعدوه. وتأخذه قدماه وتسرع به خطاه ليجد نفسه ودون إرادة أو قصد منه في مواجهة بائع الوهم وتاجر السموم فتوح الشيوي، الذي ما أن يراه حتى يكيل له الشتائم والسباب، بل ويهم بضربه والدفع به بعيدا خارج وكره الموبوء، وهو يركنه بقسوة ويصرخ فيه: شخرج يا كلب، امشي، اطلع بره، اطلع بره. هي كلمة واحدة بس وحامش يا فتوح شيوي. ولا كلمة ولا نص كلمة، انا لا عايز اسمعك ولا عايز اشوفك. بنتي ماتت. مش مشكلتي. امها بتقول ان انا اللي قتلتها. دي بقى مشكلتك انت. لا، مشكلتي انا عارفها كويس اوي. يبقى تحلها مع نفسك وبعيد عني يا اهبل. لا، اصلها ملهاش غير حل واحد. دور عليه بعيد يا شاطر. ليه بعيد؟ والحل الوحيد قدامي. قدامك؟ انت قتلتني وانا تسببت في موت بنتي، تبقى انت اللي قتلتها وقتلتنا احنا الاتنين. خربت بيتي وحطمتني وحطمت حياتي. لا، وكنت عاوز كمان تتجوز من طليقتي وام بنتي. عايز تكسب وتتاجر وتعيش في الخراب وفي الخراب. لو قلت كلمة أكتر من كده هقطع لسانك وارميك في أقرب صندوق زبالة. فتوح شيوي، هتعمل إيه؟ هقتلك. قلت لك أنت قتلتني يا نظمي. أنا قلت لك ملهاش غير حل واحد يا فتوح، ملهاش غير حل واحد. دي مشكلتك انت بقى. ايوه قتلتك، لكن برضو كنت المقتول. ايوه انا القاتل وانا المقتول، الجاني والضحية. رحمتك يا رب، رحمتك وغفرانك يا رب، رحمتك وغفرانك يا رب. لقد كان المتهم الماثل أمام عدالتكم يا سيادة الرئيس ويا حضرات المستشارين، وكما يتضح من الوقائع ومن الظروف والملابسات المحيطة بنفسية المتهم وبأجواء الجريمة، كان هو القاتل من حيث كان هو القتيل، وكان هو الجاني من حيث ينبغي أن يكون هو الضحية. ومع عدم توفر أو تحقق أي حديث عن سبق الإصرار أو الترصد، وفي غيبة كل قصد جنائي سابق على ارتكاب الجريمة، ولكل ما أحيط بالمتهم والجريمة من ظروف وعوامل وملابسات، يلتمس الدفاع عن المتهم إن لم يكن له نصيب في الحكم بالبراءة، فليكن للرأفة مكان هو أقرب إلى العدالة وروح القانون.
وبعد الاطلاع على الأوراق وسماع شهادة الشهود وسماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات، حكمت المحكمة حضوريا على نظمي عبد الكريم بدار بالسجن 10 سنوات. رفعت الجلسة. محكمة من أرشيف المحاكم. منوعات الراديو، حصريات درامية. من أرشيف المحاكم، برنامج من إخراج فيفيان محمود. بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى. جاز يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، بادئ ذي بدء، نعلم جميعا بأنه مهما تنوعت الأساليب واختلفت المواقف سلبا أو إيجابا في كل حالات الخداع، أن المخدوع هو أول من خدع نفسه، ولم يفعل الخادع أكثر من دعوته، فيركض نحو الشرك وهو في نشوة يغني طربا. وهذا ما أكدته تحقيقات النيابة في هذه القضية. ولمزيد من الإيضاح نلخص لعدالتكم ما جاء بالأوراق على النحو التالي. مستحيل إيهاب يعمل كده، مستحيل. ومستحيل ليه؟ ابني وأنا عارفاه، هو عمره ما فكر في الشر أبدا، واللي بالشكل ده مستحيل يقتل. أو قتل؟ لا يا سيادة الوكيل، لا، ابني بريء من قتل رشوان. عندك دليل؟ أنا ما عنديش دليل، لكن أقدر أحكي لك إزاي رجليه جت في الخية بعد ما انضحك عليه. اتفضلي احكي. إيه رأي حضرتك في الوصية؟ والله أنا مذهولة من اللي سمعته، مش عارفة أقول لك إيه. من حقك ترفضي الوصية وتورثي بشكل شرعي في تركة المرحوم جوزك. أعتقد إن التلت أكتر من النصيب الشرعي. طبعا الوصية بتلت التركة أكتر من الميراث الشرعي، وأنا شايف إن الوصية في مصلحتك. طب وشرط المرحوم بعدم جوازي نهائي بعد وفاته؟ أنا ناقشته في الشرط ده لما جاني المكتب عشان أكتب له الوصية، وكان من رأيه إن عدم جوازك بعد وفاته هيديلك الفرصة والحرية في إدارة شركاته بنجاح. أيوة بس يعني أكمل كلامي يا مدام لولا لو سمحتي. المرحوم كان متوقع لما يرجع ابنه نادر من أمريكا بعد ما ياخد الدكتوراه أكيد هيعترض على انفرادك بإدارة الشركات في حالة جوازك من واحد غير المرحوم والده. بس أنا لسه صغيرة في السن ومن حق أتجوز. قلت للمرحوم الكلام ده، قال لي هي حرة بقى تختار اللي تختاره، يعني ممكن تتنازلي عن الوصية وتاخدي ميراثك الشرعي وتتجوزي، يعني لو شايفة ان الجواز في مصلحتك. طب ما ينفعش اتجوز وانفرد بإدارة الشركات؟ طبعا ما ينفعش. لو محامي غيرك يقول الكلام ده كنت أصدقه. قصدك ايه يا مدام لولا؟ قصدي انك محامي ذكي وبارع جدا ومفيش مشكلة ملهاش عندك مخرج. ده صحيح، بس مشكلتك صعبة وملهاش حل. أنا أفضل إنك تفكر على مهلك، يمكن تلقى الحل. واضح إنك مهتمة جدا بمسألة الجواز. حقي، أنا حلوة وصغيرة ومن حق أعيش حياتي بالشكل اللي يرضيني، ولا أنت لك رأي غير كده؟ ها؟ سرحت في إيه يا متر؟ لا في حقك طبعا. عموما أنا حدي نفسي فرصة أفكر فيها، يمكن ألاقي لك حل. وأنا واثقة إنك هتلقى حل يرضيك ويرضيني. ويرضيني أنا ليه؟ لأن هدفع لك الأتعاب اللي تناسب تفكيرك ومجهودك. وعلى فكرة أنا سخية جدا. يبقى اتفقنا. هقابلها يعني هقابلها. يا أستاذ إيهاب مش كده. لو سمحت اديها خبر بسرعة اني عاوز اقابلها. والله هبلغها، بس اتفضل اقعد ارتاح على ما تنتهي المكالمة اللي معاها، لأنها مكالمة مهمة جدا. مين اللي بيكلمها؟ الحقيقة معرفش. لا يا ممدوح، انت تعرف كل حاجة، انت مدير مكتبها ودراعها اليمين. واضح ان اعصاب سيادتك مشدودة. يا ترى ايه السبب؟ يعني ما انتش عارف ايه السبب؟ لو اعرف ما كنتش سألتك. انا بلغني انها هتتجوز راجل الاعمال اللي اسمه رشوان. طبعا عندك علم ومتأكد من الكلام ده. حضرتك متصور ان مدام لولا بتطلعني على كل اسرارها؟ الكلام ده مش صحيح. امال ايه هو اللي صحيح؟ ارجوك
ما تدخلنيش في مواضيع ماليش فيها، ولما تقابلها حضرتك ابقى اسألها. ايه في ايه يا ممدوح؟ بتزعق ليه؟ ده الأستاذ. أهلا أستاذ إيهاب، اتفضل. هو ممدوح زعلك في حاجة؟ سيادته رافض أقابلك إلا لما تنتهي المكالمة. ما هي دي الأصول. وأنا لو في مكتبك ومعاك تليفون مهم أكيد سكرتيرتك هتمنعني أقابلك إلا لما تنهي المكالمة. خلينا في المهم. أنا تحت أمرك. بلغني إنك هتتجوزي راجل أعمال اسمه رشوان. وده يزعلك في إيه؟ ناسية إن أنا مسؤول عن تنفيذ وصية المرحوم بكل شروطها لحد ما ابنه يرجع من أمريكا ويوفق الأوضاع؟ لا طبعا مش ناسية. ومؤكد فاكرة إن جوازك فيه إخلال جسيم بشروط الوصية. أنت مش وعدتني إنك تلقالي حل يخرجني من الورطة؟ وعدتك أيوة بس إيه؟ ما لقيتش حل؟ لا ما توقعتش إنك تقدمي على الجواز بالسرعة دي. رشوان بيحبني وأنا كمان بحبه واتفقنا على الجواز. والوصية؟ يلزمك كام يا أستاذ إيهاب عشان تبعد عني وتسيبني في حالي؟ لا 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 يا مدام، لا، أنا محدش يقدر يشتريني بفلوسه. طب قولي إيه اللي يرضيك وأنا أعمله؟ تصرفي نظر نهائي عن جوازك من رشوان، وإذا كنت مصممة على الجواز لأنك صغيرة وحلوة فالجواز ده مش هيتم إلا بموافقتي. أستاذ إيهاب، أنا يشرفني إنك تحضر حفلة جوازنا أنا ورشوان. إحنا عاملين حفلة كده على الضيق في أوتيل 5 نجوم، بس ضروري تحضر. أنت بتتحديني يا مدام لولا؟ أنت شايف إيه؟ أنا بحذرك، والآخر مرة لو الجوازة دي تمت أنا هبعت لنادر ابن جوزك يجي من أمريكا يستلم حقوقه كلها بما فيها إدارة مجموعة الشركات. اخرج بره. أنت بتطرديني؟ اخرج بره كده؟ طيب أنا هدفعك الثمن غالي يا مدام. يا ابني انت هتفضل كده تاكل في نفسك وتحرق في دمك علشانها؟ هي حرة تتجوز اللي تتجوزه. جوازها من رشوان ما يزعلنيش لأنها هتدفع ثمنه وتخسر وصية المرحوم جوزها. أمال بتحرق في دمك ليه؟ لأنها تحدتني، نفذت اللي في دماغها رغم أنفي، وأنا لازم أهد الدنيا على دماغها. لولا بقالها 3 أشهر متجوزة رشوان وكل يوم تقول لي الكلام ده، ولا شفتك هديت ولا بنيت. ما هو أنا أنت إيه يا إيهاب؟ إيهاب ها؟ أنت بتحب لولا ونفسك تتجوزها. أنا أولى من غيري. لولا صغيرة وحلوة جدا وأي راجل في الدنيا يتمناها، ده غير الثروة اللي سابها لها جوزها. يعني يا ابني تصوم وتفطر على بصلة؟ لولا بصلة؟ لا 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 لا، انت بتقولي كده لأنك لا شفتيها ولا تعرفي حاجة عنها. أنا بقول كده يا ابني لأنها سبقت اتجوزت وما فاتش شهرين على موت جوزها الأولاني واتجوزت التاني، يعني ما تنفعكش. ولو قلتلك بحبها ومستحيل اتنازل عنها لغيري. لا ده انت تبقى اتجننت يا ابني. انت عاوز مني ايه بالظبط؟ لولا انا بحبك، ايوه بحبك، ويستحيل اشوفك عايشه مع واحد غيري. وما قلتش الكلام ده ليه من بدري؟ متوقعتش انك هتدوري على الجواز بالسرعه دي وتتجوزي رشوان. هو انت بتحبيه؟ بحب فلوسه. هو انت محتاجه فلوس؟ البحر يحب الزياده. رشوان عنده مجموعه شركات وبيكسب ملايين، ده غير ان معارفه كلهم اصحاب نفوذ، يعني من كل ناحيه انا مستفيده. انت بقى لو اتجوزتك هتستفيد ايه؟ هتستفيدي كتير. وضح كلامك لو سمحت. لولا انا ممكن اكتب وصيه تانية باسم جوزك وما فيهاش شرط عدم الجواز وازور امضته، يعني هخليكي تملكي مجموعة شركات جوزك، مش تنفردي بالإدارة بس لحد ابنه ما يرجع من أمريكا. وإيه كمان؟ هتتجوزي من واحد بيحبك وهيغرقك في بحر المشاعر الجميلة والحنان. ورشوان لو انت حريصة عليه هو مش حريص عليكي. رشوان أناني بيحب نفسه وكل يوم والتاني متجوز واحدة شكل. يعني إيه؟ يعني انت بالنسبة له مجرد محطة هيقف عندك لحد ما يزهق منك وبعدها يجري على محطة غيرك. ولو اتطلقت من رشوان واتجوزتك أنا وانت بقى موقفنا هيبقى إيه قدام نادر ابن جوزي لما يرجع من أمريكا؟ ما تشغليش بالك من نادر، أنا هعرف إزاي أوقفه عند حده، ومش كده وبس، أنا ممكن أطلعه من المولد بلا حمص. إزاي؟ أحول الوصية لعقد بيع وشراء
بس ده يتوقف على الأمان اللي انت هتوفريهولي وأعيش فيه. موافقة. ده غير أتعابي طبعا. عاوز أتعبك كام؟ تلت التركة. يبقى اتفقنا. أطلقك؟ ليه يا لولا وعشان إيه؟ ليه؟ لأن استمرار جوازنا هيضيع مني كل النعيم اللي أنا عايشة فيه. يضيع وأنا أعوضك. خلاص تتنازل لي عن نص ثروتها. لا مش للدرجة دي. أنا يمكن رشوان أرجوك، لو كنت بتحبني وخايف على مصلحتي طلقني. أنا مش مقتنع بالكلام اللي بتقوليه. مش لازم تقتنع. إزاي يا لولا؟ هو أنا لعبة في إيدك لعبت بيها ولما زهقت منها عاوزة ترميها وتخلصي منها؟ أرجوك يا رشوان أرجوك ما تبقاش حساس كده، المسألة مسألة مصالح مش أكتر. والحب اللي بينا حب؟ خلي حد غيرك يقول الكلام ده. إزاي يا لولا تقولي كده؟ ده أنا بحبك. أنت إيه يا رشوان؟ أنت الحب ده ملوش مكان في حياتك. ده اللي أنا عرفته للأسف بعد جوازي منك. اللي قالك كده كذاب و60 كذاب. رشوان لو سمحت طلقني. كده هطلقك يا لولا، هطلقك. ده اللي حصل بين لولا ورشوان، وهي اللي قالتهولي بالحرف الواحد. يعني مصمم تتجوز لولا؟ انت مش كان نفسك من زمان اتجوز؟ ايوه تتجوز يا ابني، بس مش لولا. لولا اتجوزت مرتين واكبر منك في السن كمان. كل ده ما يهمنيش، انا اللي يهمني انها بتحبني وانا بحبها. يا ابني لولا ما بتحبكش، لولا بتحب نفسها وبس، وبتدور على مصالحها وبس يا ضنايا. الكلام ده ملوش داعي، لاني هتجوزها اتجوزها غصب عني عشان يحصل اللي حصل، واخرتها تتهمه بقتل رشوان وترموه في السجن. عندك أقوال تانية تحب تقوليها؟ أنا قلت كل اللي عندي. طب امضي على أقوالك. لا بقى أنا زي الفريق ما بحب الشريك. ومين قالك بس إن لولا لسه مشاركاكي في حبيبك رشوان؟ أنت فاكرني نايمة على وداني؟ لا ده أنا عالية وأفهمها وهي طايرة. عالية أنا بحبك. اخس عليك فاجئتني. عالية أنا بتكلم جد. طب اتجوزني تاني يا عالية تاني؟ احنا مش اتكلمنا في الموضوع ده وخلاص انتهينا منه. خايفة منك. وهو الجواز يعني اللي هيطمنك؟ طبعا هيطمني، وفي نفس الوقت اقطع عليك السكة انت ولولا. لولا دلوقتي مجرد صديقة، أيوة سيدة أعمال وفي مصالح بيني وبينها. ولو سمعت بعد كده انك قابلت لولا ساعتها يا ستي كل اللي هتطلبيه مني هنفذه. اما شوف، انا كنت متوقعة ان انا هلاقيكم هنا. ايه عالية انت ايه اللي جابك هنا دلوقتي؟ انت بتسأل؟ ده عشاء عمل يا حبيبتي. عشاء عمل؟ هو عشاء العمل ده بيلبسوا له فستان سواريه وعريان كمان؟ انت مش طلعتي منه؟ عايزة منه ايه تاني؟ عالية انا ماشية يا رشوان بيه، وحسابك معايا بعدين. الكلام ده كله مش دليل كافي على براءتك. ما انا ما عنديش حاجة تانية اقولها لحضرتك. طب تفتكري مين اللي قتل رشوان؟ هو انتم لسه ما عرفتوش؟ إيهاب المحامي طبعا. وقتله ليه؟ لانه بيحب لولا قوي قوي وبيغير عليها قوي قوي، وهي كمان اللي استفزته بإصرارها على استمرار علاقتها مع رشوان، وأي راجل مكانه عنده دم كان لازم يقتل رشوان. طب امضي هنا على أقوالك. مش عارفة أعمل إيه يا ممدوح، أنا في ورطة كبيرة مش عارفة أخرج منها إزاي. من جهة ورطة هي ورطة وصعب الخروج منها. أنت بتسددها في وشي يا ممدوح، ده أنا ماليش حد في الدنيا غيرك أشكيله همي. استغني عن رشوان. قصدك إيه؟ كل شغلنا معاه ننهيه ونتعامل مع حد غيره، وبكده تقدر تصديه لما يصمم يقابلك وتخرجيه من حياتك. إيهاب هيفضل هو الوحيد اللي كفته راجحة. إيهاب في إيده يجردك من كل شيء ويسلم الثروة بالكامل لنادر ابن المرحوم. كان المفروض أخد من إيهاب كل الأوراق اللي فيها كل مصالحي، ما ادلوش فرصة يحاربني ويذلني بيها. فكري في كلامي كويس ويا ريت توافقيني على التضحية برشوان. كمل كلامك، سكت ليه؟ ما عنديش حاجة أقولها بعد كده يا سيادة المقدم. واضح إن لولا ما سمعتش كلامك ولا أخذت بنصيحتك، والدليل إن إيهاب قتل رشوان.
هو ده اللي حصل فعلا. يعني انت مصمم ان ايهاب هو اللي قتل رشوان؟ مين ليه مصلحة في قتله غير إيهاب؟ إيهاب كان غيور جدا وفي نفس الوقت خايف أي حد ياخد منه لولا أو يسلبه النعيم اللي عايش فيه معاها. طب امضي على أقوالك. التحريات وشهادة الشهود وكل الأدلة بتأكد إنك قتلت رشوان. لا ما قتلتهوش. القميص ده اللي عليه دم القتيل قميصك ولا لا؟ لا قميصي. وإيه اللي وداه شقة القتيل؟ معرفش. والسكينة اللي قتلت بيها رشوان؟ أنا معرفش عنها حاجة، ولو كنت قتلت رشوان بيها كان أكيد هتلاقوا بصماتي عليها. لا، ما أنت طلعت ذكي وحريص وما سبتش عليها أي بصمات. وعموما أنا يكفيني القميص والتحريات وأقوال الشهود. أقسم بالله إن أنا بريء من التهمة دي، وحد غيري هو اللي عملها. حد زي مين يعني؟ معرفش. يعني مصمم إنك بريء؟ أيوة مصمم. طب امضي على أقوالك. قصدك إيه يا سيادة الوكيل؟ قصدي إننا نستبعد إيهاب عن الاتهام بالقتل، لأن لا العقل ولا المنطق يقولوا إن القاتل يسيب قميصه الملوث بالدم في مسرح الجريمة. ده يبقى في منتهى الغباء. أنا برضو فكرت في نفس الاتجاه، وكان نفسي أسمع الكلام ده من سيادتك. على فكرة يا سيادة المقدم، في أطراف مهمة في القضية إحنا ما اهتمناش بيهم ولا ركزنا عليهم. اللي هم مين؟ لولا مثلا وعليا وممدوح. أعتقد إن سبب عدم التركيز هو إن كل الأقوال والاستجوابات والأدلة بتشير إلى إن القاتل هو إيهاب. إحنا محتاجين نعيد نظر ونركز على الأطراف الثلاثة، يمكن يكون القاتل واحد منهم. اديني مهلة أسبوع واحد وبعدها هجيب لسيادتك الخبر اليقين. اتفقنا. إيه ده يا مدام؟ حقك يا ممدوح. بقى بعد ما ضربتلك عصفورين بحجر واحد وخلصتك من رشوان اللي هددك بتبليغ خبر جوازك من إيهاب لنادر، وخلصتك عاوز كام؟ خلصني. 5 مليون جنيه. ايه؟ انت اتجننت؟ ده تخليصك من إيهاب لوحده يساوي 10 مليون مش 5. هم 250,000 جنيه مفيش غيرهم. يعني ايه؟ اظن كلامي واضح. انا كمان كلامي واضح. يا ممدوح انت بتهرج. 5 مليون ايه اللي ادفعهم لك؟ لو انت مستكتراهم عليا يبقى خلاص. خلاص ايه؟ اعتبريهم وصلوا. استنى هنا، رايح فين؟ رايح اسلم نفسي للنيابة. نيابة؟ مش قتلت. ممدوح اعقل يا ممدوح وخد 250,000. 5 مليون يا ممدوح اعقل. قلت 5 مليون. طب خد 250,000 دول دلوقتي. ما تضيعهمش من ايدك، دي فرصة. البوليس؟ انت دخلت هنا ازاي؟ مش من حقك تسألني لان دي شغلتنا. اتفضلوا معايا. هو انا متهمة؟ كل كلامكم تم تسجيله بإذن من النيابة، يعني مفيش مفر. اتفضلوا. ايه رأيكم في الكلام اللي سمعتوه متسجل؟ انا ماليش دخل بالموضوع ده، هو اللي قتل رشوان. ومين اللي قال لي اقتله؟ معرفش. انتوا هتحققوا مع بعض قدامي ولا ايه؟ ممدوح. ايوه سيادة الوكيل. قتلت رشوان ولا لا؟ ايوه قتلته، وتهريب من الست دي، والتسجيل اللي سجله البوليس بيأكد الكلام ده. عندك كلام تحب تقوليه يا مدام لولا؟ لا ما عنديش. وبمواجهة كل من لولا حسين إبراهيم وممدوح زهران فوزي بما احتوت عليه شرائط التسجيل، اعترف كل منهما بأن قتل المجني عليه رشوان تم بالاتفاق والتحريض من جانب لولا مقابل مبلغ يحدده القاتل ممدوح بعد تنفيذ الجريمة وتضليل العدالة، بوضع قميص المدعو ممدوح داخل شقة القتيل وفي مسرح الجريمة. لذلك تطلب النيابة توقيع أقصى عقوبة عليهما، والأمر مفوض لعدالتهم. ورفعت الجلسة. الحكم. بعد الاطلاع على مواد الاتهام وسماع مرافعة النيابة والدفاع وشهادة الشهود والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة كل من ممدوح زهران فوزي ولولا حسين إبراهيم بالأشغال الشاقة المؤبدة نظير ما نسب إليهما. ورفعت الجلسة. بسم الله. فتحت الجلسة.
القضية الأولى. جاهز يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيد الرئيس، حضرات السادة المستشارين، إن واقعات هذه القضية تؤكد لنا بما لا يدع مجالا للشك أن الرياح أبدا لا تأتي بما تشتهي السفن، والدليل ما أتت به رياح حلم الثروة الذي داعب عقول أطراف هذه القضية فأصابتهم في مقتل. ولإيضاح ذلك نستقرئ معا ما احتوته أوراق التحقيق على النحو التالي. اسمي قاسم محمد عزوز، مقاول تشطيب، وربنا كرمني من وسع، وده الكارت بتاعي فيه عنواني وتليفوناتي. كان في ميعاد بينك وبين المجني عليه في التوقيت اللي رحت له فيه شقته؟ لا، أنا طبيت عليه فجأة لأنه كان بيتهرب مني. ويتهرب منك ليه؟ ليه في ذمته 50,000 جنيه، وكان بيماطلني. قلت ما بديهاش، أطب عليه وأشوف لي صرفة معاه. هو باب الشقة كان مفتوح ولا موارب؟ لا مفتوح ولا موارب. لسان الكالون كان شابط، واللي يشوفه يقول مقفول، بس لما زقيته فتح معايا على طول. وإيه اللي خلاك تزق الباب وتدخل الشقة؟ ما أنا زهقت من دق الجرس وقلت أخبط على الباب، وهي خبطة واحدة والباب انفتح. ودخلت على طول على أوضة النوم؟ لا، أنا دخلت لحد الريسبشن وقعدت أنده يا عمرو يا عمرو، مفيش عمرو. الفار لعب في عبي، قلت ما بديهاش، دورت عليه في كل الأوض لحد ما وصلت لأوضة النوم. اوصف لي الحالة اللي شفت فيها الجثة ساعة دخولك في أوضة النوم. لا مؤاخذة، لقيته ممدد على السرير بهدومه الداخلية وسلك التليفون ملفوف حوالين رقبته. كمل. وبعدين؟ مفيش بقى، أنا قلت ده مقتول، ورحت متصل بالنجدة من المحمول بتاعي واتعمل اللازم زي ما سيادتك عارف. انت تعرف عمرو من امتى؟ من يوم ما قصدني اشطب له شقته، واحنا اصحاب قوي ونعرف اسرار بعض. اسرار زي ايه؟ يعني كان ساعات يحكي لي عن مشاكله مع مراته سهام، اصلها بالروية. بالروية؟ بالروية ازاي يعني؟ كانت زميلته في الكلية وحبها واتجوزها ونشلها من الفقر اللي هي كانت فيه، وعمل لها قيمة، ومع ذلك اتعوجت عليه وطهقته في عيشته. اكيد في اسباب. هو سبب واحد، عاوزة تكوش على فلوسه وتتحكم فيه. وعلى فكرة مش بعيد تكون هي اللي قتلته. عندك دليل على الكلام ده؟ عمرو الله يرحمه كان قال لي من فترة انها هددته بالقتل لو ما طلقهاش ودفع لها كل مستحقاتها. وهي فين دلوقتي؟ بقالها شهر في بيت ابوها، وحاول يصالحها وهي رفضت. طيب انت عندك كلام تاني تحب تقوله؟ لا، انا قلت كل اللي عندي. طيب امضي على اقوالك. انا فعلا بقالي شهر عايشة في بيت بابا ومستنية ورقة الطلاق. مين كان بيتردد عليه في شقته في غيابك؟ ما اعرفش طبعا، بس عمرو علاقاته كتير ومتشعبة. هو كان بيشتغل ايه بالظبط؟ بالتحديد ما اعرفش. في واحدة في الدنيا ما تعرفش جوزها بيشتغل ايه؟ انا يا فندم. اجابة مش مقنعة، وانا هعرف كان بيشتغل ايه بالظبط من التحريات. المهم، ايه اسباب هجرك لجوزك واصرارك على الطلاق؟ كفاية اقول لسيادتك انه دمرني وحطمني. كلامك محتاج توضيح. عشان اوضح يبقى لازم احكي لك ازاي انا عرفت عمرو وليه اتجوزته. اتفضلي احكي. انتي ايه رأيك في عمرو؟ عمرو وسيم وابن ناس، وبصراحة كده انا معجبة بيه قوي. بس ايه يا سهام؟ يعني حاسة كده انه غامض وفي حاجات كتير مخبيها عني. يبقى انتي ما فهمتيش عمرو على حقيقته. وايه هي بقى حقيقته يا ست ميادة؟ عمرو بسيط جدا، واللي في قلبه على لسانه. وعلى فكرة احنا نعرف بعض من قبل الكلية لاننا جيران في السكن. ده أدعى بقى انه يلفت نظرك انتي وتحبيه ويحبك. ما انتي عارفة انا ماليش في الحب، انا واحدة بحب الدنيا ومش عاوزة حد يقيد حريتي، وعمرو عارف كده كويس. تصوري بقى انه طلب مني الجواز. انا لو منك اوافق على طول. طب ووافق ليه؟ عمرو لقطة، عمرو غني وابن ناس وهيخليكي تعيشي ملكة. ايوه بس احنا معرفناش بعض كويس. الايام جاية كتير وما تضيعيش الفرصة من ايدك يا سهام. انتي رأيك كده يا ميادة؟ ابقى بكرهك لو قلتلك رأيي غير كده. يعني اخليه قبل بابا وفورا لو انت. منوعات الراديو، حصريات درامية. بس مش شايف انك مستعجل على الجواز؟ وما استعجلش ليه يا عمي مادام مفيش مانع؟ على الاقل
استنوا لما تتخرجوا من الكلية. يا عمي دي كلها شهور ونتخرج، وبعدين انا ميسور ومش محتاج الشهادة في حاجة. سهام محتاجة لها. هتحتاج لها في ايه بس؟ انا وهي متفقين مفيش شغل بعد التخرج، وهتعيش معايا 6 بيت. حصل يا سهام ولا لا؟ ايوه يا بابا، انا وعمرو متفقين على كده. خلاص، خير البر عاجله يا عمي. مادام متفقين على كل حاجة انا موافق، بس على شرط. ايه هو يا بابا؟ لازم والده يجي يطلب ايدك مني ونتعرف على بعض. وده ضروري يا عمي؟ دي الاصول يا ابني. خلاص، انا هبلغ بابا برغبة حضرتك واحدد ميعاد معاه ونيجي انا وهو لحضرتك. وانا في انتظار حضرتك ووالد حضرتك. يعني ايه والدك موافقش؟ مش عارف اشرح لك ازاي، بس ده اللي حصل. خلاص، يبقى تنسى موضوع الجواز ده خالص. انسى ازاي يا سهام؟ ده مستحيل. طب ما تفهمني ليه والدك رافض ان هو يقابل بابا؟ والدي رافض الجوازة نفسها. والسبب؟ السبب انا هقول لك على السبب، بس ارجوكي ما تضايقيش نفسك. لا مش هتضايق، اتفضل قول. هو يعني بابا شايف ان مفيش تكافؤ بين عيلتنا وعيلتكم، على اساس ان والدك يعني موظف على قد حاله ووالدي صاحب شركات، بس انا بقى مش ملزم برأيه. يعني ايه انت مش ملزم برأيه؟ يعني بحبك وهتجوزك على سنة الله ورسوله. ما اعتقدش ان بابا هيوافق. مش لازم والدي ووالدك يعرفوا. مش فاهمة. انا وانتي هنتجوز في السر، وفي اقرب فرصة اقنع فيها والدي بجوازنا هنعلن الجواز ونكتب الكتاب على ايد مأذون. انا لا يمكن اوافقك على الكلام ده ابدا. ارجوكي ما تتسرعيش في الرفض، وخدي وقتك وفكري. افكر في ايه بس يا عمرو؟ هي دي محتاجة تفكير؟ طبعا محتاجة تفكير، لاني بحبك وانتي بتحبيني، ومن مصلحتنا ان جوازنا يتم. انا مستحيل اتجوز بدون علم بابا. ده مؤقتا يا سهام. اسفة يا عمرو، عن اذنك. ما تقفليش الباب في وش عمرو يا سهام. انتي بتقولي ايه بس يا ميادة؟ ده بيطلب مني المستحيل. ما تكبريش المسألة وتديها حجم أكبر من حجمها. البنات الأيام دي لما بتلاقي عريس لقطة بيتجوزوه. عرفي يا ميادة؟ أيوة عرفي، ولما أحوالهم بتتحسن بيعلنوا الجواز ويبقى رسمي. وأنا إيه اللي يغصبني على كده؟ الفرصة اللي ممكن ما تتكررش بعد كده. فرصة؟ أيوة فرصة عمرو، فرصة، ولو ضيعتيها من إيدك مش هتتكرر، ويتقدم لك واحد زيه. وانا ايه اللي يضمن لي بقى ان هو هيعلن جوازنا بعد كده وبموافقة عيلته؟ انا اضمنه، ولو انا مش كفاية شوفي ايه الضمان اللي يريحك وانا خليه ينفذ. خلاص، يبقى يفتح لي حساب في البنك ويحط لي مبلغ أأمن بيه مستقبلي. وايه تاني؟ بس كده، انا مش طالبة غير كده. والدك؟ انا لا يمكن بقى اتجوز بدون موافقة بابا. وفكرك هيوافق؟ انا هقنعه. انت اكيد اتجننت يا سهام. الجوازة دي فيها مصلحتنا كلنا يا بابا. فهميني بقى، يعني ايه مصلحتنا كلنا؟ لما تسدد كل الديون اللي عليك، دي مصلحة ولا لا؟ لما تلاقي مبلغ كل شهر تصرف منه على اخواتي جنب مرتبك، دي مصلحة ولا لا؟ يا سهام يا بنتي، كفاية بقى يا بابا، كفاية. احنا طول عمرنا عايشين في فقر ومديونين. ايوه بس انت ذنبك ايه؟ ذنبي؟ ليه؟ هو انا هرتكب جريمة؟ ايوه جريمة. جوازك من عمرو في السر جريمة، واكبر جريمة. لا بقى يا بابا، انا هعيش ملكة مع عمرو. وفكرك هيجي اليوم اللي عمرو ينفذ فيه وعده ويخلي ابوه يجي لي هنا ويطلب ايدك مني وجوازكم يبقى رسمي وقدام الناس كمان؟ ما هو لو عمرو في نيته ما ينفذش وعده ده، ما كانش نفذ شرطي وحط لي الالافات دي كلها في البنك باسمي. خلاص يا بنتي، منوعات الراديو، حصريات درامية. طب والدموع دي بقى لازمتها ايه يا بابا؟ ابدا مفيش، دي فرت من عينيا غصب عني. تبقى اكيد دي دموع الفرح. يا سهام، دي دموع حزن وألم. ليه بس يا بابا بتقول كده؟ ما كنتش فاكر ابدا ان هيجي عليا اليوم الا ابيع نفسي وابيعك بالشكل ده. الله يلعن الفقر، الله يلعن الفقر. سكتي ليه؟
حصل ايه بعد ما اتجوزت يا عمرو؟ حصل اني اكتشفت الحقيقة وعرفت ان جوزي عامل عصابة مع ميادة، ونشاطهم حرام ومكسبهم كله حرام في حرام. التحريات المبدئية أكدت إن عندهم شقق بيأجروها للعب القمار والأعمال المنافية للآداب. هي دي الحقيقة يا سيادة المقدم، بس للأسف أنا عرفتها في وقت متأخر. لما إيه يا سام؟ لما عمرو طلب مني أروح شقة واحد اسمه قاسم، ده مقاول تشطيب ويعرفوا بعض من زمان. ونفذتي كلامه؟ لا طبعا رفضت، وصممت على الرفض رغم إنه هو تحايل عليا كتير، لأنه مديون لقاسم ده ب50,000 جنيه، وقاسم وعده إنه يتنازل عن المبلغ لو أنا يعني قضيت معاه ليلة واحدة في شقته. ومن يومها سبت له البيت وطلبت منه الطلاق. قاسم اتهمك بقتل عمرو. ما هو لازم يتهمني يا فندم، لأني مسحت بيه البلاط قدام عمرو بسبب اتفاقهم عليا. وفكرك مين اللي قتل عمرو؟ أنا ما استبعدش أبدا إن قاسم ده يكون هو القاتل. طب امضي على أقوالك. كدابة و60 كدابة. وسام تتهمك الاتهام ده ليه؟ أنا عارفة بقى، ما تقولي الحقيقة يا ميادة وما تخبيش حاجة عن البيه الظابط. انت ايه اللي معادك هنا معانا؟ امشي ادخلي على اوضتك يلا. استني هنا، انت اسمك ايه؟ وتقربي لها ايه؟ مي، وابقى اختها. تعرفي ايه عن علاقة عمرو بميادة؟ اللي اعرفه انهم كانوا شركاء في كل حاجة حرام. ارجوك يا سيادة المقدم، اختي سنها صغير وما فيش داعي تجرجرها في الكلام، واللي حضرتك عاوز تسمعه منها انا هقوله لك. طب اتفضلي انت يا مي. اخي مي سابتنا لوحدينا، اتكلمي بقى. انا اتعرفت بعمرو في الكلية زي ما اتعرفت على سهام، واللي حصل ان الاتنين حبوا بعض واتجوزوا، لكن للأسف ما كانوش سعداء مع بعض ودايما كانوا بيتخانقوا. هو عمرو كان بيشتغل ايه؟ اللي اعرفه انه كان راجل اعمال. وانتي بتشتغلي ايه؟ ما بشتغلش. الله، امال الشقة الفخمة دي صرفتي عليها منين؟ ما انا كنت متجوزة رجل اعمال واتطلقت منه، وهو اللي اشترى لي الشقة واسسها، والفلوس اللي طلعت بيها منه بشتري شقق واتاجر فيها. عمرو كان بيحرض مراته على الفسق وبيغصب عليها تقضي وقت مع ناس يعرفهم. الكلام ده انا اول مرة اسمعه من حضرتك. وقاسم عزوز؟ مين قاسم عزوز ده؟ ايه، ما تعرفيش قاسم عزوز اللي بسببه سهام سابت البيت لعمرو وصممت على الطلاق؟ لا بقى، انا اللي اعرفه ان سهام سابت البيت لان عمرو ضحك على عقلها واستولى على قرشين كانت محوشاهم من وراه. هي كانت محوشة كام؟ حوالي 100,000 جنيه. واستولى عليهم ازاي؟ اقنعها تعمله توكيل وسحبهم من البنك بحجة انه مديون لواحد وهيدخله السجن لو ما سددش الدين. والواحد ده قاسم عزوز. ما انا قلت لحضرتك قاسم عزوز ده انا معرفوش. طيب تفتكري مين اللي قتل عمرو حسن حسنين؟ وانا هعرف منين؟ بحكم علاقتك بيه وبسهام. انا علاقتي بيهم كانت علاقة صداقة وما تسمحش اعرف كل اسرارهم. طب امضي على اقوالك. تقرير الطبيب الشرعي بيؤكد ان المجني عليه مات باسفكسيا الخنق بواسطة سلك تليفون، وده تم بعد تخديره عن طريق شرب سائل مرجح يكون شاي. ده معناه ان القاتل يعرف المجني عليه معرفة جيدة. مؤكد القاتل والمجني عليه يعرفوا بعض كويس قوي، والدليل دخول القاتل لشقة المجني عليه بشكل طبيعي وشربهم الشاي مع بعض. مش هيحل اللغز الا تقرير خبير البصمات. بس احنا مش لازم نستنى لما التقرير يوصلنا، احنا لازم نفكر في كل الاحتمالات. المجني عليه يا فندم كانت علاقاته متعددة ومتشابكة، ومع ذلك التحريات شملتهم كلهم، وكل اللي قدرنا نوصل له انه فعلا كان بيحرض على الفسق وبيأجر اكتر من شقة للعب القمار. ثانية واحدة، احنا مش حرزنا اجندة تليفونات المجني عليه؟ الاجندة موجودة وتحرينا عن كل الاسماء اللي فيها ما عدا واحد. مين هو؟ زاهر شفيق، ده رجل اعمال وحاليا في امريكا وهيوصل بعد يومين. ده سافر قبل الحادث ولا بعده؟ لا قبله بكتير، ومع ذلك اول ما يوصل هاخد اقواله، يمكن يقول حاجة توصلنا للقاتل. بصراحة حاجة تكسف يا سيادة المقدم. وتكسف ليه يا زاهر؟ لأن سيادتك بتسألني عن واحد للأسف كان صديقي في يوم من الأيام، ولما عرفته على حقيقته نسيته ونسيت أيامه. معلش، تعال على نفسك وافتكر الأيام دي وكلمني عنها لأنها مهمة في التحقيق. أنا اللي أذكره يا فندم
انه دعاني في يوم من الايام على حفلة عيد ميلاد واحد ما اعرفوش، ورحت، وهناك اتقابلت مع واحدة اسمها سهام. سهام مرات عمرو؟ للأسف أنا عرفت إنها مراته بعد ما حصل اللي حصل. وإيه بقى اللي حصل؟ ليلتها لفت نظري جمال سهام وأنوثتها، ولما سألت عمرو عنها فهمني إنها صاحبة ميادة. وفي آخر السهرة سهام سكرت وصممت تروح، فخدتها أنا وميادة نوصلها، بس الحقيقة ما رحناش بيتها. أمال رحتوا فين؟ شقة ميادة، ويا دوب قعدنا شوية، بعدها ميادة سابتنا لوحدنا في الشقة وخرجت. ومن ليلتها استمرت علاقتي بسهام، وكنت بنفذ لها كل طلباتها، لكن بعد ما عرفت انها مرات عمرو قطعت علاقتي بيها وبعمرو تماما. التحريات اثبتت انه كان بيحرضها على الفسق وكان بيستفيد منها. وهي كانت بتستفيد. عندك كلام تاني تحب تقوله؟ لا كفاية كده أرجوك. طب امضي على أقوالك. ميادة لازم تتكلم. ميادة مش هتتكلم إلا إذا أختها مي اتكلمت. أنت أخدت بصمات مي؟ لا، ما بصمتهاش لأني ما أخدتش أقوالها لعدم الأهمية. أنا شايف دلوقتي إن مي لها أهمية ولازم تاخد أقوالها وتبصمها. هو تقرير البصمات وصل والنتيجة سلبية. تفتكر سيادتك هي القتلة؟ أنا اللي شاكك فيهم ميادة وسهام وأبو سهام، بس فين الدليل؟ إذن بصمات مي ملهاش أهمية في الحالة دي؟ إحنا هنخسر إيه لما نبصمها يا سيادة المقدم؟ لا طبعا مش هنخسر حاجة. خلاص نفذ وسيب الباقي على الله. أنت بتعيطي ليه دلوقتي؟ أصل كل ما افتكر اللي حصل بزعل قوي من نفسي. وبتزعلي منها ليه؟ لأني ما كنتش أحب إن أختي ميادة تكون كده. أنا كنت فاكراها بتتاجر في الشقق لحد ما عمرو قال لي الحقيقة. الحقيقة بقى اللي هي إيه؟ الحقيقة اللي حضرتك عرفتها من التحقيق. وعمرو قال لك الحقيقة دي إمتى؟ في يوم طلب ميادة في التليفون وما كانتش موجودة، وقعد يتكلم معايا ويرغي ويضحكني، وفي الآخر طلب مني أروح له شقته. ورحتي له؟ أيوة رحت له، ولحد دلوقتي مش عارفة إيه اللي خلاني سمعت كلامه ورحت له. وبعدين حصل إيه؟ أنا فهمت من كلامه إن سهام مراته موجودة، لكن لما رحت ما لقيتهاش. بعدها بشوية قام عمل شاي وشربناه سوا، بعدها ما حسيتش بنفسي. ليه؟ هو إيه اللي حصل؟ زي ما يكون حط لي مخدر في الشاي، لأني لما فقت ووعيت لنفسي اكتشفت انه اعتدى عليا، وقعدت اعيط وهو يعتذر لي ويقول لي ما تخافيش هصلح غلطتي. وصلح غلطته؟ لا طبعا، بس انا قلت لميادة على اللي حصل وحلفت لي انها هتجيب لي حقي منه. تبقى ميادة هي اللي قتلته؟ لا، ميادة ما قتلتش عمرو. امال مين اللي قتله؟ ما اعرفش. تقرير خبير البصمات أكد إن البصمات اللي لقيناها في الشقة بصماتك يا مي. مي، أنا عاوز أسمع كلامك مش عياطك. قتلتي لي وإزاي؟ لما اتأكدت إن أختي ميادة مش عارفة تجيب لي حقي منه زي ما وعدتني، طلبت عمرو في التليفون وقلت له عاوزة أقابلك ضروري. وبعد ما رحتي له طلبت منه يصلح غلطته زي ما وعدني ويتجوزني. قال لي موافق، بس نقضي اليوم كله مع بعض. كلامه خلاني أتأكد إنه بيلعب بيا. عملت نفسي موافقة. وبعدين كنت واخدة معايا مخدر في شنطتي، دخلت عملت شاي وحطيت له مخدر في كوبايته زي ما عمل معايا. شرب الشاي وبعدها ما حسش بحاجة. رحت جايبة سلك تليفون ولفها حوالين رقبته وقعدت أضغط وأضغط لحد ما مات. وهكذا يا حضرات المستشارين اعترفت المتهمة بقتلها المجني عليه عمرو حسن حسنين عمدا مع سبق الإصرار، وقد تأيد الاعتراف بشهادة الشهود وتقرير البصمات المرفق بالأوراق، وبناء عليه تطالب النيابة بتوقيع أقصى عقوبة نظير ما اقترفت يداها، والأمر مفوض لعدالتكم. الحكم بعد المداولة. رفعت الجلسة.
الحكم. بعد الاطلاع على مواد الاتهام والمادة 17 من قانون العقوبات وسماع مرافعة النيابة والدفاع وشهادة الشهود والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة المتهمة مي إبراهيم محسن بالسجن المشدد لمدة 15 عاما نظير ما نسب إليها. رفعت الجلسة.